rien de spécial. rien de spécial. لا جديد. ما كاينش شي حاجة مهمة، شي حاجة جديدة زعما. rien de spécial. ferme ta bouche. ferme ta bouche. اغلق فمك. كنقول شي واحد مثلا سد فمك. ferme ta bouche. يعني مثلا ما عجبتنيش الهضره ديالو ولا كذا، كنقول ليه سد فمك. ferme ta bouche. ferme ta gueule. ferme ta gueule. اغلق فمك. او لا كنقول شي واحد مثلا سد دلقوشك. دلقوشك بحال مثلا دلقوشك ولا كذا، كنقولها لشي بحال مثلا الحيوانات اللي كيكون الفم ديالها طويل، بحال مثلا تمساح ولا الكلب ولا الثعلب ولا. دونك فيرم تا غول. سوا ترونكيل. سوا ترونكيل. كن مطمئنا. كن هاني. كن هاني. سوا ترونكيل. soyez tranquille. soyez tranquille. هذه في الجمع. كونوا مطمئنين. كونوا هانيين. كونوا هانيين. soyez tranquille. sois prudent. sois prudent. كن يقظا. كنقول شي واحد مثلا رد البال. sois prudent. sois prudent. c'est très facile. c'est très facile. سهلة جدا. كنقول شي حاجة سهلة ماهلة. c'est très facile. c'est très facile à faire. يعني سهلة باش ديرها مثلا. je me sens dégoûté. je me sens dégoûté. لا أشعر بأنني بخير. يعني ما حاملش راسي. بالدارجة كنقول ما حاملش راسي. je me sens dégoûté. je me sens bien. je me sens bien. أحس بأنني بخير. تنحس براسي بخير. je me sens bien. je me sens crispé. je me sens crispé. أشعر بضيق في صدري. كنقول بالدارجة تنحس براسي مزير. مزير ما مرتاحش. je me sens crispé. je me sens nul. je me sens nul. أشعر بأنني لا أعرف شيئا. تنحس براسي ما في يديش، يعني ما عندي والو، ما في يديش، ما عنديش، ما عطاونيش الدارجة. je me sens nul. je me sens humilié. je me sens humilié. أشعر بأنني محتقر. تنحس براسي محقور. je me sens humilié. je me sens hypocrite. je me sens hypocrite. أشعر بأنني منافق. كنحس براسي منافق. يعني مثلا كيقول لك شي واحد مثلا كيكون كيتكلم معك على شي واحد مثلا، كتكلموا في شي واحد ومن بعد كتجي كديروا ليه كتعطيه وجه اخر، يعني ملي كيمشي يعاود كتقول لصاحبك بانني كنحس براسي بحال منافق، يعني نافق داك السيد. يعني كنقول جو مو سون hypocrite. je me sens heureux. je me sens heureux. أشعر بالسعادة. كنحس بالسعادة. je me sens heureux. je me sens heureuse. je me sens heureuse. أشعر بالسعادة أو لا كنحس بالسعادة. هذه في المؤنث البداية في الأولى heureux في المذكر و heureuse في المؤنث. بحال اللي كنقول chanteur chanteur chanteuse. داكوغ. يعني هذا النوع من الأسماء تيكون المؤنث ديالهم بهذا الشكل. heureux heureuse. honteux honteuse. داكوغ. je me sens honteux. أشعر بالخجل. كنحس براسي حشمان. je me sens honteux. je me sens honteuse. je me sens honteuse. كنحس براسي حشمانة. أشعر بالخجل. يعني مؤنث honteuse. je me sens rassasié. je me sens rassasié. je me sens rassasié. أشعر بالشبع. كنحس براسي شبعان. je me sens rassasié.
كذلك هنا إلا بغيت نرجعها مؤنث غنزيدها واحد أو على فان غتولي جو مو سون غاسازيي بدوز أو. جو مو سون جيني، جو مو سون جيني تفكيري مشتت، يعني كنحس براسي مبرزط مخربق، بالدارجة كنقول مبرزط مخربق، يعني كنفكر هكا ونفكر هكا ونفكر هكا، يعني كنحس براسي مشتت مبرزط. جو مو سون غونفلي، جو مو سون غونفلي أشعر بالشبع، كنحس براسي منفوخ كشي منفوخة. جو مو سون غونفلي. كذلك هنا إلا بغيت نرجع المؤنث كنضيف واحد أو على فان تولي عندنا غونفلي بدوز أو. جو مو سون فيبل، جو مو سون فيبل أحس بالعياء، ما بقى عندي جهد، يعني كنحس براسي عييت صافي مبقى فيا ما يدير شي حاجة. جو مو سون فيبل. جو مو سون بيردو، جو مو سون بيردو أشعر بالضياع، كنحس براسي ضايع ما عرفتش اشنو غادي ندير. جو مو سون بيردو. جو مو سون بيردو هنا الفرق بينها وبين الاولى هو اننا زدنا لها واحد او ديال التأنيث، اشعر بانني ضائعه كنحس براسي ضايعه. جو مو سون بيردو. جو مو سون فاتيغي، جو مو سون فاتيغي اشعر بالتعب كنحس براسي عيان. جو مو سون فاتيغي. جو مو سون سول، جو مو سون سول أشعر بالوحدة كنحس براسي بوحدي. جو مو سون سول. جو مو سون abandonné، جو مو سون abandonné، جو مو سون abandonné أشعر بأن الجميع تخلى عني، كنحس بلي كلشي سمح فيا، يعني بقيت غير بوحدي. جو مو سون abandonné. جو مو سون angoissé أشعر بالغضب كنحس براسي معصب، كنحس براسي معصب. جو مو سون angoissé. جو مو سون apaisé، جو مو سون apaisé أحس بالراحة، يعني ارتحيت الحمد لله، يعني كنت كنتسنى شي حاجة كانت مقلقاني وكنت معصب يعني كي ملي سمعت الخبر مثلا ارتحيت كنقول جو مو سون apaisé. داكوغ. بحال مثلا المراه ديالك مثلا داخله بتولد، مثلا كنت حامله وداخله بتولد، ومن بعد ملي عطاوك هذاك وكنتي معصب ما مرتاحش، ملي عطاوك هذاك الخبر بان راه ولدته بخير وعلى خير، يعني حسيتي براسك بخير ارتحيتي، يعني كتقول جو مو سون apaisé. داكوغ. Je le fais volontiers، je le fais volontiers أقوم بذلك بكل سرور، نديرها على الراس والعين، كنقول je le fais volontiers، يعني شي واحد طلب منك شي حاجة كتقول ليه je le fais volontiers، نديرها على الراس والعين مرحبا. avec plaisir، avec plaisir بكل سرور أو لا بكل فرح، يعني كيطلب منك شي واحد شي حاجة ديرها كتقول ليه avec plaisir، نديرها avec plaisir، je le fais volontiers، je le fais avec plaisir. داكوغ. هذا هو المعنى ديال هذا التعبير. إذا إلى هنا أعزائي عزيزتي نصل إلى نهاية هذا الفيديو. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الضغط على زر لايك، ثم كذلك إذا كان هذا أول فيديو تشاهدونه على هذه القناة فالمرجو التفضل بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد. دمتم في أمان الله وإلى اللقاء.